تمثل تقنية ال 5G الجيل القادم من شبكات الاتصال بالإنترنت اللي هتوفر نطاقا تردديا عاليا جدا، بالإضافة إلى اتصالات أكثر موثوقية للهواتف الذكية والأجهزة الأخرى، وهيكون أسرع من ال 4G ب100 مرة على الأقل، وممكن توصل ل1000 مرة. طبعا ده هيسمح بتنزيل الأفلام عالية الدقة في ثوان معدودة. ده كان تعريف التقنية بناء على ما ذكره موقع يورو نيوز. أنا خالد عبدو، دي قناتي متعة التعلم الذاتي. موقع يورو نيوز بيأكد إن تصميم هذه التقنية هيوفر لمليارات الأجهزة اتصال إنترنت ثابت، وبالفعل أتيحت أول مجموعة من الهواتف المحمولة اللي بتدعم هذه التقنية في أوروبا في سبتمبر سنة 2019. كمان تم استكمال البنية التحتية الأولى للشبكة في العديد من البلدان. كمان أكدت المفوضية الأوروبية أن هذه التقنية اللي هتسمح للأجهزة بمعالجة حجم هائل من البيانات بأقل قدر من التأخير، وده طبعا هيعزز الذكاء الاصطناعي، ويتوقع أن تتمكن الشبكات الجديدة من توجيه السيارات بدون سائقين، وهتمكن الأطباء من إجراء عمليات جراحية معقدة عن بعد. وده طبعا مش كل حاجة، لأن هذه التقنية هتدخل تقريبا في كل المجالات زي التعليم والألعاب والترفيه وهندسة المعمار والتصميم وغيرها كتير. وعشان نضمن السرعة والفاعلية، الأبراج هتوصل الإنترنت بسرعة عالية للأجهزة، وبمرور الوقت هيتأثر النشاط الاقتصادي بأكمله بالبنية التحتية بالتقنية المذكورة، فهيسرع التحول الرقمي للشركات واعتماد قطاعات كثيرة على التقنية الجديدة. والسؤال الطبيعي هنا، إمتى نقدر نستخدم تقنية ال 5G؟ وطبعا عشان نجاوب على السؤال ده في محددين أساسيين لازم نتكلم فيهم. أول حاجة طبعا فيروس كورونا، وده كان ليه نصيب كبير جدا في تعطيل العمل على هذه التقنية وخروجها للعالم، وده بسبب انشغال العالم كله بهذا الوباء. الجزئية التانية، الاتحاد الأوروبي فعليا اعتمد خطة عمل لتطبيق التقنية الجديدة في عام 2016 بهدف إطلاق خدمات الجيل الخامس في جميع الدول الأعضاء اللي هم ال 28 دولة بحلول نهاية عام 2020 بحد أقصى، وده طبعا في المناطق الحضرية، وفي باقي المناطق بحلول عام 2025. طبعا من سنة 2014 لسنة 2020 أنفق الاتحاد الأوروبي حوالي 700 مليون يورو على هذه التقنية، وده طبعا في الوقت اللي استثمر القطاع الخاص أكثر من 3 مليارات يورو وفقا لتحليل أجراه النظام العالمي لرابطة الهواتف المحمولة GSMA. ومن المتوقع بحلول عام 2025 هيستخدم حوالي 1 من كل 3 شبكات الجيل الخامس، والأرقام طبعا بتشير إلى أن التقنية في أوروبا هتكون متاحة بنسبة 31% في عام 2025، مما يعني 217 مليون اتصال باستخدام هذه التقنية. وطبعا هنا احنا بنتكلم على أرقام عالمية. الخطورة في الموضوع إن موجات تردد الجيل الخامس النطاق بتاعها أقصر من موجات الأنظمة السابقة، وده معناه إن هي هتحتاج عدد أكبر من الهوائيات، طبعا بيكون على مسافة أقرب من الأرض. طبعا كتير من المتخصصين أكدوا إن الهوائيات دي كل ما بيزيد العدد بتاعها بتزيد كمان المخاطر الصحية بتاعتها، ولكن لو تم تصميم هذه الهوائيات بشكل حديث وبأقل قدر من الإشعاعات الكهرومغناطيسية، طبعا ده هيخليها أكتر أمان. ولكن حتى الآن لم تظهر أي معلومات صريحة بذلك. أما عن الصراع بين أمريكا والصين بشأن التقنية فطبعا حدث ولا حرج. طبعا الصراع كل يوم بيزيد، كل يوم فيه تصعيد، ومن أهم التصعيدات موقف أمريكا تجاه شركة هواوي العملاق الصيني، واللي تم منع الثانية من الحصول على المكونات التكنولوجية إلا بموافقة الحكومة. ومش بس كده، كمان الحظر ده يشمل 70 شركة أخرى تابعة لشركة هواوي الصينية، وبتستمر أمريكا في التصعيد وبتحاول تنبيه حلفائها من هواوي وبتأكد إنها بتتجسس عليهم. وبنشوف طبعا اتفاقيات بتحصل بين أمريكا وبولندا من طرف، وبين أمريكا وبريطانيا من طرف تاني، ودي طبعا هدفها المعلن حماية أمن البنية التحتية لجميع الأطراف. وخلينا فاكرين النقطة دي كويس أوي عشان هنحتاجها قدام.
وطبعا شركة هواوي من ناحيتها بتتحرك وبتعمل تعاقدات لتجهيز البنية التحتية لشبكة الجيل الخامس في ألمانيا، وكمان أعلنت إنشاء أول مصنع ليها في أمريكا اللاتينية في البرازيل. طبعا حسب موقع تشاينا ديلي، مصنع هواوي اللي بيتم إنشاؤه لإنتاج الهواتف الذكية اللي بتحمل العلامة التجارية الصينية في مدينة ساو باولو البرازيلية هتبلغ تكلفته 800 مليون دولار. وده طبعا بيوضح قد إيه هواوي مهتمة بتوسيع مدى انتشارها بالأخص في أمريكا لزيادة نفوذها وإحكام سيطرتها. كل ده ولسه الإجراءات مستمرة، وطبعا البقاء للأقوى والمنافسة مستمرة. أتشرف بمتابعتكم على قناتي متعة التعلم الذاتي على الفيسبوك وعلى اليوتيوب بنفس العنوان.